انتصار كبير، لكن ما لهم الا 3 نقاط، 3 نقاط يقدمونا بخطوة صغيره. Pratiquement l'Étoile خذت الماتش في ايديها malgré les rectifications اللي عملناهم معناها في ال deuxième mi-temps، و l'entame تاع ال deuxième mi-temps كانت باهيه، لكن نرجع ونقول انه اللي قتلنا اكثر هو l'expulsion تاع الدراجي، surtout في l'approche offensive et surtout le deuxième but نتاع سانتوس اللي جا في وقت صعيب شويه. الواحد لازم يعدي message للمجموعة نتاعو، il mérite المجهود اللي قدموه والاهداف هيك. À 2 à 1, à 3 à 1, on aurait pu arrêter l'hémorragie. لكن الاولاد mentalement خرجوا من الماتش. Maintenant c'est à nous de se concentrer بالكدا، واذا نحبوا نمشيو لبعيد، اللي حب يهز البطولة راهو يخمم في النقاط، ما يخممش في الضد شكون يلعب. لا، ما ثماش برشا حاجات باش تتغير، معناها فما ماتش اللي باش نحاولوا نخرجوا منه ب les défaillances اللي موجودين فيه. كما قلت لك، on a eu une cascade de joueurs grippés نهار الجمعة في الليل، معناها نهار الجمعة في l'entraînement العشيه. روجيه كنت تشوفوا فيه مش معنا، بنانا كان موجود على البنك، يوسف المساكني موجود على البنك، بوعزي موجود على البنك. جاتنا une épidémie في ال groupe اللي قلقتنا شويه. محمد علي j'étais obligé باش نلعبوا خاطر ما عنديش attaquant ات، معناها malgré qu'il avait une forte fièvre معناها la veille du match. Donc voilà، معناها ça peut s'expliquer mais ça n'explique pas نقول انه باش نخسروا بالخمسه. On aurait pu mieux gérer le match.